ارمان پورا ہوئیں یقیناً ولی خدای کی مشکل جگہ بھی خیال مزید بد گویا میں کربلا کربتوین مولا حسین زیارت پہ ولی میرسد میلا حضر لنا حسین السلام کلے السلام عليك يا الله دقامي وجه برج المزين شام خراب زندان كلين نور المزين زندگی جانا دين دنيا طلب قامي كنوام حسين ارمان پورا ہوئیں یقیناً ولی خدای کی مشکل جگہ بھی خیال مزید بد گویا میں کربلا کربتوین مولا حسین زیارت پہ ولی میرسد میلا حضر لنا حسین السلام کلے السلام عليك يا الله السلام عليك رسول الله السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وسيد الوصيين السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين السلام عليك يا طار الله وابن الطاهر والبدر الموتور السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بالبناء سلس يا حسين لماذا إمام سجاد الأكبرين وقصار جيسي بيبجد ضربة يارس ولا غزالك بنتقار مولاي خدمني القصاب وبالسيف يربو بالدرقوم وبكتريك الوطيار يمو امام سجاد غزل بيقول لقصاب क्या विधि व्युग बोला चीर क्या विधि व्युग बोला चीर विदाया में زربنا قصاب وبالزرد بنغلم وزنيت مولا پیغمبر شریعت این نفیوز به بدون ببینو چی من مستحبی یا جملو کو اجیک نسکت بیگو لخو بره گسل بی والله السلام علیکم جسمه بابا دنیا یہ حیوان کن سا سبی بے والا چمین بمستقبل با زین العابدین لطمت سکم بکو ما بکشم ما بقيت وبقي الليل والنهار يا أبا عبد الله يا أبا عبد الله لقد
عظمت الرزية وجلت عظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام، وجلت وعظمت مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات. ولعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت. ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها. ولعن الله أمة قتلتكم. ولعن الله المؤمنين لهم بالتمكين من قتالكم. فرحت إلى الله وإليكم منهم ومن أشياعهم وأتباعهم وأوليائهم يا أبا عبد الله. إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم إلى يوم القيامة. ولعن الله آل زياد وآل مروان. ولعن الله بني أمية قاطبة. ولعن